بونجور، يعطيكم الألف عافية. نحن اليوم إن شاء الله حنكون مع بعض لنحل بدورات البريفي دورة 2012 العادية والاستثنائية. حنحل نحن سؤالين عن الإلكتريسيتي بدورة 2012 لصف البريفي. فإذا سؤالنا الأول هو حيكون دورة 2012 الأولى اللي هو عنوانه Étude d'un circuit électrique. بقلنا بالكيستيون une plaque chauffante porte deux inscriptions. La première est de 120 volts et la deuxième est exprimée en watts mais sa valeur numérique est effacée. فإذا أنا عندي بلاك شوفونت هي بتحمل 2 انسكريبسيون مسجل عليها رقمين. أول رقم هو 220 فولت، بمجرد ما شفت أنا V معناتها هي تنسيون. et la deuxième est exprimée en watts، بمجرد ما شفنا كلمة وات معناتها هيدا بويسانس. بس الفالور لهيدا الوات ما مبين نهائيا، انمحى عن هيدي الاتيكيت. La caractéristique intensité-tension de cette plaque est donnée par le document 1. فإذا الكاركترستيك intensité-tension مثل ما شايفين قدامنا لهيدي البلاك رسموها، طلعت عبارة عن ligne droite passant par l'origine. أكيد هالشي بيعني لي إنه التنسيون والانتنسيتي هني directement proportionnel. 1 بيقول لي donner la signification physique de 1 الانسكريبسيون 220 فولت. يعني شو بتعني لي هيدي الانديكاسيون اللي هي مسجله على هيدي البلاك؟ طبعا مثل ما اتفقنا بس شفنا كلمه او حرف V معناتها هي تنسيون، واي شيء بيكون مسجل على اي اليمون الكتريك قلنا هو بيكون نومينال، يعني هيدي حتكون هي التنسيون نومينال لهيدي البلاك، واللي هي بتعني انه هي تنسيون دي فونكسيونمون نورمال. يعني هيدي البلاك لحتى تشتغل بشكل نورمال لازم يوصلها تنسيون قيمتها تكون 220 فولت. بالان دو باللي كمان بده السينيفيكاسيون للانسكريبسيون افاسي اللي هي الوات. طبعا بمجرد ما شفنا وات قلنا معناتها هي بتكون بويسانس نومينال. Partie 2 باللي cette plaque se comporte comme un conducteur ohmique justifié. فإذا هيدي البلاك هي نحن حنحكي عنها انه هي ككوندكتور اوميك. ليه؟ شو عرفنا انه هي كوندكتور اوميك؟ حسب ما شفنا بالجراف ورسمنا الكاركترستيك للتنسيون انتنسيتي، قلنا انه هالكاركترستيك هي طلعت عباره عن لين دروات. اكثر من هيك انه هو باسون بار لوريجين، لان اذا ما بيمرق بالاوريجين ما في يعتبروا انه هو كوندكتور اوميك. فاذا لين دروات باسون بار لوريجين. Pour cela, cette plaque se comporte comme un conducteur ohmique. فإذا car la caractéristique intensité-tension de cette plaque est une droite passant par l'origine. Partie 3 بيقول déterminer la valeur de la résistance R de ce conducteur ohmique. فإذا أنا بدي أجيب قيمة الريزيستانس لهيدا الكوندكتور اوميك. طبعا نحن بنعرف إنه لجيب الريزيستانس لازم يكون في عندي التنسيون والانتنسيتي. يعني أنا فيي روح لهيدا الجراف آخد أي كوب اللي أنا بدي إياه. فيي آخد تنسيون 55 مع ال1، فينا ناخد ال 110 مع ال2، لأن اتفقنا إنه هالجراندير هيدول هني بروبورسيونيل. أخدت أنا التنسيون هي 220 فولت، الانتنسيتي حتكون 4 أمبير. فإذا الريزيستانس هو التنسيون ديفيز انتنسيتي. أهم شيء إنه الانتنسيتي هي بالأمبير، انتبه لهالشغلة هيدي. فإذا حيطلع عندي الريزيستانس هو 220 ديفيز 4 إيجال 55 أوم. او ممكن روح لطريقه تانية انه اللي هي روح انا كطريقه مات اللي بعتبر دايما انه الريزيستانس هو عطول هو البونت لهيدا الدروات، لانه الايجريك ايجال اي اكس بالمات، وبنعرف نحن انه الايجريك هي التنسيون والاكس هي الانتنسيتي. فاذا البونت هي عباره عن الريزيستانس. كيف نحن كنا نجيب البونت؟ اللي هي الديفيرونس للتنسيون على الديفيرونس للانتنسيتي. يعني انا باخد 2 بوين اللي هي دايما باخد ريزيستانس دلتا يو على دلتا اي. أنا مثلا هون أخذت بوان هي 220 و4، يعني عندها الأبسيس 4 وعندها الأوردوني 220، وأخذت تاني نقطة هي عبارة عن الأوريجين 00. عملنا تنسيون 1 موان تنسيون 2 على انتنسيتي 1 موان انتنسيتي 2، طلع معي كمان الفالور هو 220 موان 0 على 4 موان 0، يعني هو 55 أوم. Partie 4 بيقلنا en se référant au document 1. 4.1 Donner la valeur de l'intensité du courant électrique qui traverse la plaque en fonctionnement normal. مثل ما شفنا قبل شوي نحن
التنسيون نومينال هي 220 فولت. حسب الجراف طلعت معنا الانتنسيتي هي 4 امبير، يعني هيدي حتكون هي التنسيون نومينال اللي هي تنسيون نورمال، وهيدي الانتنسيتي كمان هي الانتنسيتي نورمال. بالكاتر 2 بيقول لي on déduire la puissance consommée par la plaque en fonctionnement normal، يعني أنا بدي استخدم إجباري الانديكاسيون نورمال لحتى أطلع من خلالهم البويسانس نورمال. La puissance tension fois intensité, c'est 220 fois 4 égale 880 watts. Donnez alors la valeur numérique correspondant à l'inscription effacée. طبعا احنا قلنا الانسكريبسيون effacée اللي هي البويسانس نومينال. البويسانس نومينال هي النورمال، ونحن ديجا برهناها بال 3 2 هي 880 واtt، معناتها الفالور effacée هو حيكون 880. Partie 5. La plaque est utilisée à raison de 4 heures par jour. Déterminez. 5 l'énergie en kWh consommée par la plaque en un mois اللي هي 30 jours. فإذا إذا هيدي البلاك أنا عم بستخدمها يوميا 4 ساعات. أول شيء طلب مني جيب الانرجي en kWh اللي هي البي فوا تي consommée par la plaque en un mois، يعني خلال شهر اللي هو حدد لي إياها 30 يوم. أكيد ما بيترك الخيار لإلي حدد أنا كم يوم للشهر، هو بيحدد لي كم يوم. فإذا رح نروح أول شيء للإنرجي هي البي فوا تي. الإنرجي البي فوا تي لازم استخدم البي بالكيلو وات حسب ما هو قال لي كيلو وات اور، والتي اللي هي 4 هي بالأغ، مش هنحول شيء هون. فإذا إذا أنا عملت ال 880 ديفيزي باغ 1000 لحتى نحول من كيلو وات لوات فوا 4 اللي هي 4 اور، لهون أنا بكون عم جيب الإنرجي خلال يوم واحد. ليه؟ لأنه إذا استخدمت بس 4 اور بكون عم جيبها بار جور. ليه حطينا فوا 30؟ لأن إذا بحط أنا فوا 30 بكون عم بحسب هيدي الإنرجي كليتها خلال 30 يوم، فكرمال هيك أنا بضرب ب 30. يعني إذا قال لي بار 15 جور بنضرب بال 15، إذا قال لي بار 7 جور بضرب ب 7 etc. هلا بقلنا بال 5 2 لا dépense mensuelle، أنا بدي أجيب هلا الديبونس mensuelle correspondante sachant que le prix moyen du kilowatt-heure هي موجودة معنا 100 livres لبن. طيب إذا أنا بدي أعرف قد إيه بده يطلع علي دفعة من خلال هيدي الانرجي، شو لازم أعمل بهيدي الحالة؟ لازم أضرب الانرجي بالبري للكيلو وات اور. فإذا دايما بنضرب الانرجي بالكيلو وات اور، حيطلع معنا قد إيه هو البري مونسيال، لأن هون نحن جبناها بالشهر، رح نشوف نحن شهريا قد إيه حيطلع علينا من خلال هيدا المصروف اللي نحن صرفناه اللي هو 105.6 كيلو وات اور. فاذا حنضربه بال 100 اللي هو البري للكيلو وات اور، حيطلع معنا 10560 ليفر لبناني. بطريقه ثانيه طبعا اللي هي القاعده الثلاثيه الكل بيعرفها، انه كل واحد كيلو وات اور هو عباره عن 100 ليفر لبناني. تحت الكيلو وات اور بنحط الكيلو وات اور اللي هي الانرجي، وبنحط الديبونس تحت الديبونس، وبنعمل موين اكستريم اكستريم. حاليا رح نروح لدورة 2012 الاستثنائية، السؤال الثاني اللي هو عنوانه tension maximale d'un conducteur ohmique. Le but de cet exercice est de déterminer la tension maximale U maximale que peut supporter un conducteur ohmique D de résistance R. Pour cela on réalise un circuit électrique comportant. فإذا نحن هدفنا بهيدا السؤال نقدر نعرف قد ايه التنسيون ماكسيمال اللي بيقدر يتحملها الكوندكتور اوميك دو ريزيستانس ار. لهالشي نحن اخذنا هيدا السيركوي اللي هو مكون من جنراتور دي تنسيون كونتينيو ريجلابل. طبعا بنعرف شو يعني ريجلابل، اللي نحن نقدر نتحكم بالتنسيون، ناخذ تنسيون قد ما بدنا 0 1 2 3 اتسترا. عندي الكوندكتور اوميك دي، في عندي الفولتمتر في اللي هو بده يقيس التنسيون للكوندكتور اوميك، وفي عندنا امبرمتر ا دو ريزيستانس نيجليجابل يعني التنسيون او بورن دو لامبرمتر 0. هيدي الامبرمتر كمان بدها تقيس لنا الانتنسيتي اللي عم تظهر من الكوندكتور دي. اول تيتر هو الديترميناسيون دو ار، فاذا نحن بدنا نعمل كالكول لمين؟ للريزيستانس ار. بالبارتي 1 بيقول لي faire un schéma du montage correspondant au circuit ainsi réalisé. لحتى اعمل هيدا المونتاج انا لازم اشوف شو الاليمون الكتريكي الموجودين عندي. في عندي الجنراتور جي، في عندي الكوندكتور، في عندي الفولتمتر، وفي عندي الامبرمتر. فاذا هيدا الجنراتور جي، هيدا الكوندكتور دي اللي عنده ريزيستانس ار. بدي انتبه الفولتمتر نحن حطيناه او بورن دي لان بده يقيس التنسيون للدي، ولو كان هون التنسيون للبيل بتساوي التنسيون للدي لازم نحن نحط
الفولتمتر او بورن دو دي. ليه؟ لان هو حسب ما طلب انه بده يقيس للدي. والامبرمتر بدها تقيس كمان للدي، لازم نحطها نحن بعد الدي لتقيس الانتنسيتي اللي عماله بتظهر من هيدا الكوندكتور دي. فاذا هيدا هو المونتاج اللي هو 1. بالان 2 بيقول لي connaissons U et I donné، اعطينا بس شو اسم الوا qu'on doit appliquer pour déduire R. يعني اذا نحن معنا tension intensité، شو هو الوا اللي نحن بنستخدمه لحتى نستنتج الفالور للR؟ اكيد هون عم نحكي عن شيء اسمه الوا دوم. بالان 3 écrire la relation qui traduit cette loi. شو هي الريلاسيون، شو العلاقه اللي بتترجم هاللوا هيدا، اللي هي حتكون ريلاسيون بين tension intensité résistance. كمان نحن حافظين اللي هي tension égale résistance fois intensité. 1.4 La caractéristique intensité tension de D est donnée par le document 1. 1.4.1 Donner la valeur de la tension U aux bornes de D quand il est traversé par un courant d'intensité 50 mA. هون بدنا ننتبه بهذا الكيسيون عم نستخدم الانتنسيتي حسب الجراف بالملي امبير. فاذا انا رح اروح للجراف، اذا الاي هي 50 يعني هي حتكون انتر 40 اي 60. رح نشوف نحن رح نعمل فيرتيكال على الاكس دي زابسيس اللي هو الانتنسيتي، نرجع نعمل فيرتيكال على الاكس دوردوني اللي هو للتنسيون. حيطلع معي الانترسكسيون بين هيدا اللي انا رسمته الفيرتيكال وهيدا الاكس، حيطلع معي هون التنسيون لمين؟ التنسيون اذا كانت الانتنسيتي هي عباره عن 50 ملي امبير. فاذا انتر 4 و 6 حتكون 5 فولت. فاذا حروح graphiquement pour I égale 50 mA, donc tension égale 5 volts. 1.4.2 déduire la valeur de R. فاذا من بعد ما نحن صار عندنا intensité وتنسيون، اكيد انا بهيك سؤال فيي اخذ اي كوبل، اي نقطه عندها تنسيون عندها انتنسيتي، بقدر طلع منها الريزيستانس. ليه؟ لانه نحن بنعرف هيدي الكاركترستيك للتنسيون انتنسيتي حسب هيدا الجراف هني بروبورسيونيل. فنحن هون اي بوان فينا ناخذها لنطلع الريزيستانس. رح ناخذ نحن الانتنسيتي 50 ورح ناخذ التنسيون اللي هي 5. الريزيستانس هو تنسيون سور انتنسيتي، بس هون بدي انتبه كتير منيح انه الانتنسيتي هي 50 ملي امبير، يعني بدي احولها للامبير لازم اعمل ديفيز 1000، لازم اقسم على 1000 لحتى يصير عندي 5 ديفيز 0.05 يعني 100 اوم. Partie 2 détermination de tension maximale. فاذا هيدا هو هدفنا بالسؤال، نحن نعرف قد ايه التنسيون ماكسيمال لهيدا الكوندكتور اوميك دي. بيقول لي donner l'expression de la puissance P dissipée par D en fonction de tension et l'intensité I. فاذا بدنا نعطيه شو هي الريجل اللي بتربط بين البويسانس والتنسيون والانتنسيتي. اكيد ال P هي tension fois intensité. Partie 2 بيقول لي montrer que P peut s'écrire sous deux formes. P égale U carré sur R. فاذا U carré sur R et P égale RI carré. طيب انا هون كيف بدي احصل على هالريلاسيون؟ اذا جيت لاول ريلاسيون مثلا P égale RI carré، هون انا عندي اذا بلاحظ بقلب الريلاسيون ما في تنسيون، اختفت التنسيون، هيدي الإي اختفت. يعني انا هيدي التنسيون بدي اخفيها، بدي شيلها، لازم اعمل رومبلاسمون، يعني لازم احط محلها شيء يكون في بقلبه ريزيستانس وانتنسيتي، يعني ممنوع يكون في الا ار واي. هون بدنا نروح نحن للوادوم انه التنسيون هي ار فوا اي. فاذا اون رومبلاس لا تنسيون بار ار اي، حيصير عندي ار فوا اي فوا اي يعني ار اي كاري. هيك بكون حصلت على هيدي الريلاسيون. بالنسبه للريلاسيون اليو كاري على ار نفس الشيء. اذا بنلاحظ يو كاري سور ار يعني انا لغيت الانتنسيتي. هيدي الانتنسيتي بدي اعمل بدي احط شيء محلها اللي هو حيكون التنسيون على الريزيستانس حسب الوادوم. الانتنسيتي هي تنسيون ديفيز ار. فاذا راح اعمل رومبلاسمون للانتنسيتي، حيصير عندي البويسانس هي تنسيون فوا تنسيون سور ريزيستانس، يعني تنسيون فوا تنسيون هي تنسيون كاري سور ار. بالدو تروا بدنا sachant que la puissance maximale P maximale supportée par D est de 1 watt. فاذا اذا البويسانس ماكسيمال لهيدا الكوندكتور هي 1 وات، قد ايه بتكون التنسيون ماكسيمال؟ طبعا نحن راح نروح للريلاسيون اللي برهناها انه البي ايجال يو كاري سور ار، يعني اليو كاري هي بويسانس فوا ريزيستانس. التنسيون كاري ماكسيمال بويسانس ماكسيمال فوا ار. طبعا هون ما بنحط ار ماكسيمال لانه الار هي كونستانت،
فإذا الU carré maximal égale 1, la puissance maximale c'est 1, la résistance déjà démontrée 100 égale à 100. الU carré égale 100. كيف بنطلع الU؟ بنروح لأنه بندخل الراسين كاري لأن عندي U carré. فإذا الU maximal égale racine de 100 égale à 100 فولت. فإذا حصتنا لليوم هي كانت عبارة عن حل هالسؤالين بدورة 2012 للبروفي. إن شاء الله بالفيديو القادم حنكون نحن مع سؤالين جداد اللي هن حيكونوا لدورة 2013.